السلام عليكم متابعين ديالي الاعزاء. كما سبق ليا وعدتكم ان غادي ندير لكم واحد la vidéo على la vaisselle ديال كرولر. déjà درت لكم واحد la vidéo على LG، وهذه la marque ديال كرولر. هاد la marque هذه هو الكود ديالها. غنوريكم الطريقة باش كتخدم. المهم يلاه واحد الشهر تقريبا باش خديتها، هاني بعد ما عمرتها شارجيتها. المهم تقريبا بحال LG، ها هي البلاصة فاش كديري الصابون. المهم انا كنخدم فينيش، راه غير تقاضى ليا وخديت les capsules في بلاصة. وهنا البلاصة ديال الملمع، هنا كتعمريها بالملمع. وهاد البلاصة كتحليها البلاصة ديال الملحة، هنا كديري الملحة. وهاد البلاصة هنا كيخرج الماء، هنا مرة هادي مرة ملي كتعمر بداك التفريط اللي كيطيح من الماء على داكشي كتحيديها وكتغسليها. انتي راه déjà طاحت ليا فيها شي حاجة بحال هادشي، كتغسليها باش ما يتسدش لكم. اللي بعد ما غسلتها بالمرقه هنا راه ملي يلاه كتاخدي la vaisselle كتحلي هذه كتعمريها بالملحه، هذه كتعمريها بالملحه وكتسديها. كاينين جوج فرفارات، هذه ماشي بحال LG فيها جوج طبقات. ديك الطبقة الثالثة اللي كاينه في هذيك ديال LG فاش كديري المعالق والمواس، هذه هي هما دايرين ديك هاد السلة هذه كديريهم فيها. normalement السلة كديري هاد اللعيبة هذه كتبقاي كتقسمي به المعالق. وهذا انا ما كتجينيش عملية، حيتها بمرة وكنديرهم نيشان. حطيت الاقلام والستيلوات ديال بنتي كيتوسخوا، كتجي كديرهم في فمها كتبقى تلعب بهم. حطيت كلشي هنا يتغسل. المهم بعد ما قلت كديري الكابسول ولا الصابون باش كتغسلي، كتاكدي من البلاصة ديال الملمع. ها هي الا كيخصها عقلوا على هاد العلامة هادي، ها هي وهاد العلامة والعلامة ديال الاسهم ديال الملحة. نوريكم الطابلو. ملي كيخص جيله راه ملي كيخص داك الملمع pardon كتشعل هادي، وملي كتخص الملحة كتشعل هادي. ملي قلت ملي كيخص الملمع كتشعل هادي، وملي كيخص هذاك الاخر كتشعل هادي الملحة. نتوما كتردوا البال. صافي هذا مكان. ملي كتعمريها هانتي كتجي لهنايا كتختاري واش هذا P جوج، هذا هو P يعني programme. انتي كتختاري. انا غالبا كندير P واحد ولا P جوج. P واحد نص ساعة، P جوج ساعة. وانتم كتشوفوا الا عندكم ميعنات موسخين يعني بزاف، يعني كي بغيتوهم يتغسلوا مزيان، صراحة هي كتغسل. المهم انا ما كاينلاش كندير نص ساعة ولا ساعة، يعني P واحد P جوج. انت كتبقاي لا حيت déjà شعلتها وطفيتها، نطفيها لكم نعاود من جديد. كديري هكا كتجي لهنايا، كتجي هنا البلاصة ديال ال programme، كتبقاي انت فوق ما كتعفطي كيتبدل النوع ديال ال programme، كيدير لك P 4 يعني 50 دقيقة. P 5 يعني ساعة و36. P 1 30 دقيقة. P جوج ساعة. صافي هنا كتجي كدير start. هذا l'avantage ديالها، يعني فوق ما كتبغي تحليها كتحليها، كديري start كديري pause. يعني نفترض كانت خدامه تبغي تلوحي تزيدي باقي شي pièce نسيتيها ولا تهزي شي pièce، كتعفطي على هادي ولا كتحليها نيشان كتحليك automatiquement. كتحلي هادي وكتعفطي، قلت كتعفطي على هادي وكتحليها automatiquement. صافي كنديرو، يعني ملي درت انا P2 غادي ندير start، صافي هي خدامه دابا كتخوي الماء. هذا مكان. المهم انا هاد ال programme باش كنخدم كنعمر الفوق والتحت. هاد اللعيبة هادي صراحة باقي ما خدمتش بها، يعني ندير غير attends ال flash. هادي كتختاريها فاش كتبغي ديري، فاش كتبغي تخدمي غير لتحت ولا الفوق. هذه صراحة انا ما عمري ما خدمتش بها، حيت كنخلي الماعن حتى كيتجمعوا عاد ديك الساعات كنخدمها. ولكن ملي غادي نشوف الطريقه، يعني ملي غادي نعرف الطريقه، حيت انا ما غرضيش فيها، كنخلي الماعن حتى كيتجمعوا، يعني كيتعمر الفوق والتحت، عاد ديك الساعات كنعمرها. ولكن خليوني حتى نشوف، نقلب كيفاش وهذا ونعاود ندير لكم شي فيديو. المهم هذا ما كان. انا نوري لكم les produits باش كنخدم. اللي كنحتاج لهذه، كنحتاج la machine lave-vaisselle، هي راه باقي بالكرتونه ديالها، راه حيت باقي جديدة، باقي كاع ما حيدتهاش. هذه ديال، حتى ندير لكم فيديو عليها حتى هي، هذه ديال الحوايج. المهم بالنسبة les produits اللي كنحتاج، هذه هي الملحة ديال فينيش، وهذا الملمع ديال فينيش، وقلت لكم جيل حتى هو ديال فينيش تقريبا بحال هكا داير، هو باش كنخدم. ولكن ملي تقاضى ليا ما لقيتوش عند مول المحل اللي كناخذ عنده، لقيتو تقاضى عنده صافي، وخديت هذا ديبانيت به، خديت هادو les capsules ديال فيري. صراحة حتى هما كينقيو، كنصحكم بهذا، ولكن واخا غاليين هادو ديال فيري راه فيهم غير 29 plus 15 capsules، يعني شحال نتوما حسبوها في ال total، ب 90 درهم، يعني غاليين. انا كنفضل هذا جيل ديال فينيش، يعني هذا راه ملمع جيل ديال فينيش، قلت الصابون يعني اللي كيكون اللي كيلعب الدور ديال les capsules، كيدير 60 درهم، يعني جيل ديال فينيش اللي كيغسل، كيدير 60 درهم. هذا وقيله شي 40 درهم تقريبا، ما شي 40 درهم وقيله، وهذا نقول لكم شي 30 درهم ولا 35 درهم على ما اعتقد. المهم جيل هو اغلى واحد فيهم، حيت خديتهم بثلاثة، خديت هادو بثلاثة. جيل هو اغلى ماركة فيهم. وهادو صراحة الا بغيتو ما عندكمش مشكل في الثمن ديالهم، راه كاين فيهم حتى هما. ها هما راه هكذا راه كدير، ما كتحيديش البلاستيك، ماشي داك النوع les capsules اللي كتحيدي ليها البلاستيك، هادي راه كدير نيشان، حيت هي اصلا راه دايرة بحال المسحوق ديال التيد ولا اومو ولا هذا، انتم شفتوا بحال داك الصابون ديال الماكينة العادية، يعني كتحطيها هكا هاد الميكا قابله للذوبان. وهذا déjà وريتو لكم فاش درت لكم فيديو على ديك la machine ديال LG، هذا شريتو كنقي به، يعني كنمسح به les machines على برا وفي الداخل، كنستعملو. المهم هذا خل، هذا ديال بيم فاش كيتباع وقيلا شي 10 دراهم الليترو، 10 دراهم. راه ممكن تستعمليه المواعن، ممكن تستعمليه les machines بحال هكا، وحتى لافابو، هذا الروبينيات. يعني المهم nettoyant، يعني خل nettoyant حتى هو متعدد الاستعمالات، حتى هو زوين. يلاه مسحت به دابا les machines وهذا و air fryer حتى هي كينقيها. المهم هذا مكان. المهم هادو هما les produits اللي غادي تحتاجو. نسيت ما قلتش لكم هنايا، راه كتراقبوا الساعة، كتراقبوا الوقت. دابا ساعة، هذه هي المرحلة الاولى. المرحلة الاولى. المرحلة الاولى كتخوي الماء وكتغسلهم بالصابون. المرحلة الثانية كيبقاو يتقطروا، كتخليهم باش يتقطروا. المرحلة الثالثة ديال هذا ديال la vapeur، كدير لهم بحال البخار، يعني كيتعقموا. هذا هو l'avantage ديال lave-vaisselle، يعني الماعن كتعقمهم بالبخار. قلت انا هذا هو l'avantage ديال lave-vaisselle، كتغسل بالماء السخون، يعني الماعن كتخرجهم معقمين وصافي. وملي كيتقطروا راه هنايا هنا هذه هي اخر مرحلة. المهم ملي كتوصل هذه صافي راه سالات، وانت راه كتحسبي بهنايا سهل. المهم الخدمة ديالها سهلة، غطيحي غير على ال programme puits اش من puits بغيتي وكديري on و start pause. المهم كتردي البال مع الوليدات، حيت الا عندكم الوليدات صغار المهم تبقاو تسدوا الكوزينة، حيت هي ما كتسدش je crois. ولكن لا بلاتي attends، ها هي واحد اللعيبة هنايا هاد extra. لا لا كاينه هادي، attends نجربها معاكم، صراحة راه باقي ما جربتهاش. attends نشوف دابا واش غادي تحل. مزيانه برافو. ها انت دابا راه ما غاديش باقي تحل، شتي راه ما عمري رديت ليها البال، كنشوف فيها ولكن عرفتها بلي كاينه، ولكن باش نستعملها ما غرضيش فيها. ها هو القفل 3 secondes، كتكليكي 3 secondes، ها هي extra اودي هاد option، كديري هكا. المهم هكا راه كتسد. دابا راه ما غاديش تحل الا ما درتيش هاد الطريقة هادي، راه في اي وقت وفي اي لحظة تقدري تحليها، غتحلك. تندير لكم فيديو حتى هو على lave-vaisselle ديال pardon ماشي lave-vaisselle، بغيت نقول لكم على هذه ديال الحوايج، la machine ديال الحوايج دايكو.